اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وجود محمد صل على إمامة محمد أمامة محمد صل على هزاقة نزاقة لطافة جراءة قراءة محمد اللهم صل على محمد أهوال محمد أقوال محمد يمين محمد شمال محمد اللهم صل على محمد عذر محمد نظر محمد فكر محمد وفقر محمد اللهم صل على محمد بتمهيد محمد بتمجيد محمد بتكريم محمد صل على محمد بتمهيد محمد بتكريم محمد بتنزير محمد بتنشير محمد بتبشير محمد بتكميل محمد رفيعنا محمد أرفعنا محمد أكمل أجمل أنور أطبب أحببنا محمد اللهم صل على محمد ولد محمد ولد محمد جسد محمد حسن محمد جسد محمد ولد محمد إياب محمد زهاب محمد كتاب محمد خطاب محمد إعلان محمد بيان محمد اللهم صل على محمد أسر محمد نزر محمد يسر محمد اللهم صل على محمد ملاحة محمد سباحة محمد جماعة محمد خطابة محمد تلاوة محمد عيادة محمد إصابة محمد جسامة محمد صل على محمد تقبيل محمد تنزيل محمد تجسيم محمد صل على محمد عينين محمد أذنين محمد مرفتين محمد عينين محمد كتفين محمد رجلين محمد عذر نذر فكر قدر محمد اللهم صل على محمد يا محمد زهاب محمد أبيك محمد أبيك محمد رفيق محمد أبي بكر الصديق محمد حضر محمد قدر محمد سهر محمد عصر محمد حنين محمد بدر محمد عمر بن الخطاب محمد إعلان محمد زمان محمد إعلان محمد بيان محمد قرآن محمد عثمان بن عفان محمد كنتي محمد رزي محمد جلي محمد ولي محمد علي محمد عاتقة محمد عادلة محمد عائشة محمد اللهم صل على محمد صل على محمد على بتمهيد محمد بتمجيد محمد بتنزيل محمد حامد أحمد أكبر الورى أكبر الورى أحمد الورى سيد الورى اللهم صل على محمد أرفعنا محمد أطببنا محمد أعظمنا محمد عظيمنا محمد جديرنا محمد رفيعنا محمد رفيقنا محمد رفيعنا محمد أحبب أطبب أنسب أكمل أجمل أنورنا محمد الله
وبارك وسلم ثم صل عليه